من عطية تمريرة داخل منطقة جزاء. هذه فرصة تدخل منتخب جزائري يسبق الوصول 6 ديال المرات لكأس افريقيا. تمود المحاولة لفائدة المنتخب الوطني المغربي داخل منطقة جزاء. تسديدة تدخل الحارس، تسديدة الرأس. سنتابع هذه المحاولة. لاحظوا انطلاقة، ما كانش هناك وضعية تسلل ممتازة في الجهة اليمنى على المحاولة من الوطن المغربي اللي كان قريب من تسجيل الهدف الأول مرة أخرى. تمريرة طويلة من أحمد خطير على مستوى الجهة اليسرى. معد ضحاك خذا الكرة بطريقة ممتازة، إمكانية الدخول داخل منطقة الجزاء كما هذه فرصة رأسية، دائما فرصة تدخل في الوقت للحكم المساعد رافع الراية يقول بأن هناك لمسة يد. كانت محاولة أخرى من أجل تسجيل الهدف الأول. جديد معد الضحاك خذا الكرة بشكل ممتاز، يمرر هنا التمريرة ثم تسديدة. تدخل الحارس أنيس مختار في الوقت الحكم المساعد رفع الراية. محاولة ثانية مهم جدا الدخول في اجواء المباراه بهذا الشكل. معاد الضحاك لاحظوا التمريره هنا بالفعل كان لمسه يد نعاف ثابته. معاد الضحاك رفع الكره داخل منطقه جزاء. تدخل تاسعه في 13 كان احتل الرتبه الثامنه. هذوما ابرز نتائج على المستوى الافريقي. تعود المحاوله لفائده المنتخب الجزائري خطيره والهدف. هدف اول لفائده المنتخب الجزائري. كانت محاولة خطيرة بواسطة الفرصة لفائدة المنتخب الجزائري. نتابع هذه التمريرة طرف اللاعب فتحي الأنيس لمحمد الزغادي لاعب فريق مونبولي الفرنسي. تمكن من المراوغة ثم وضع الكرة في القائم الثاني. كانت صعبة على الحارس ينيس بن شوش، وهدف أول لفائدة المنتخب الجزائري على أين المباراة الجزائري. هذه محاولة لفائدة المنتخب الوطني المغربي داخل منطقة الجزاء. إمكانية التمرير، هذه فرصة رأسية لكن علوي رضا علوي يمرر فرصة تدخل الحارس. علي معمر انطلاقة من جيل من هذه فرصة لفائدة المنتخب الوطني المغربي. مراوغة ممتازة، إمكانية الدخول داخل منطقة الجزاء. السرعة ديال علي معمر. تدخل لاعبين عبد السلام الأشاب احتفظ بالكرة. هذه فرصة لاحظوا اللاعبين ديال المنتخب الجزائري كلهم داخل منطقه الجزاء. فرصه راسيه تدخل الحارس. الراسيه لايمن ارقيق وانيس مختار في المكان المناسب. كانت محاوله ايمن ارقيق الراسيه مشات في يد الحارس انيس محمد مختار حارس مرمى فريق شباب بالوزداد. لاحظوا هذه التمريره مستوى سعد الحداد كينتظر المسانده، كيرفع الكره. هذه فرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي الراسيه، ولكن نيجي الهدف على اين العناصر الوطنيه تبحث عن الحلول، تبحث عن الممرات. هذه فرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي. امكانيه الهدف ان شاء الله، امكانيه الهدف. فرصه تدخل الحارس انيس مختار. كانت فرصه ومحاوله دائما خطوره متواصله. كانت محاوله بواسطه لاعب معاد الحارس انيس مختار. سنتابع من جديد هذه الفرصه وهذه المحاوله. لاحظوا انطلاقه ديال معاد الضحاك اللي تمكن من الدخول داخل منطقه الجزاء يسدد لو كانت يعني زاويه مغلقه. بالتالي تمكن الحارس انيس من ابعاد الكره. نتابع هذه الانطلاقه وهذه السرعه ديال معاد الضحاك. كانت فرصه لتسجيل الثالثه اللي كان تعادل مع المنتخب التونسي في الوقت غادي. ثم الجوله الثالثه اللي كان تعادل مع المنتخب التونسي في الوقت غادي. كرة في الجهة اليمنى، هذه فرصة محاولة انطلاقة ممتازة ديال سمير مرابط على مستوى الجهة اليمنى. مرابط كيمرر فرصة تدخل وإبعاد الكرة. كان البحث على كرة الثابتة، هناك إمكانية استثمارها. هناك شد بالقميص، أعتقد أنه كان هناك شد على اللاعب رضا العلوي في الكرة الأخيرة. على أين نفذت الزاوية معاد الضحاك. هذه فرصة سمير مرابط رفع الكرة. هذه فرصة تدخل الدفاع اللي كيبعد الخطورة. الجهة اليسرى رضا العلوي رفع الكرة. هذه محاولة لفائدة المنتخب الوطني المغربي، ولكن ما وصلش الكرة. أيمن الرقيق من الجهة اليمنى لمرمى الحارس ينيس بن شوش. رفعت الكرة، تدخل بالرأس بعد كرة تسديدة ولكن بعيدة. هو اللي كيستعد للتنفيذ. معاد كيسدد مباشرة وتدخل الحارس. كانت الكرة وسط المرمى. إذا خطأ لفائدة المنتخب الوطني المغربي. معاد الضحاك رفع الكرة الرأسية، تدخل إذا الخطأ. وهذه الكرة الثابتة خلى الكرة تسديدة لكن مشات في يد الحارس انيس مختار. هذه محاولة من الجهة اليسرى، تمرير داخل منطقة الجزاء، تغطية وإبعاد الكرة. ضربة مرمى
الكره الاخيره كما سنتابع هذه التمريره. عبد الحميد ايت بودلال، تجي اليسرى عبد السلام الاشاب، كره طويله ولكن كان فقط التوازن لاعب ايمن الرقيق، وكره اقرب لانيس مختار. جبريل الصحراوي، كره طويله، تدخل وابعاد الكره للركنيه، تدخل عبد الحميد ايت بودلال. كاين اي شيء نتابع من جديد المحاوله، لاحظوا ما كاينش خطا بتاتا، وبالتالي الكره اللي لمسها اللاعب زياد بلطيف. كل منتخب يسعى لاستثمارات لعبة كرة مباشرة، تدخل الحارس يانيس بن شاوش، كرة أقرب كرة في الوسط، تدخل دائما لفائدة المنتخب الوطني المغربي. هناك إمكانية تمرير في الجهة اليسرى، كان طلب الكرة اللاعب عبد السلام الأشاب، تمرير هذه فرصة، معاد الضحاك، مراوغة، هناك خطأ بالفعل، خطأ في الوقت اللي كانت فرصة ومحاولة لفعل الحكم. معاد الضحاك خلى الكرة للمرابط، فرصة، تدخل وإبعاد الكرة، تدخل انيس مختار، نفذت محمد مختار. لاحظوا سامي المرابط لعب الكره بشكل جيد. هنا نتابع المحاوله اليسرى لمرمى الحارس انيس مختار، ترفعت كره داخل منطقه جزاء الراسيه، دي فرصه، تدخل، ابعاد الكره، خطوره متوازيه الاولى، نفذ الشرط، تعود المحاوله، كان يدخل داخل منطقه جزاء، دي فرصه تسديده ولكن بعيده فدول العديد من النقاط والعديد من الملاحظات في الوقت تبعد المحاوله. معاد الضحاك مراوغه، دائما فرصه لفائده المنتخب المغربي، تمريره ممتازه، هذه فرصه، تمريره، تدخل وابعاد الكره، تمريره كانت الركنيه الرابعه للمنتخب الوطني المغربي، ترفعت الكره، تدخل انيس بن شاوش، استرجع الكره، هذه فرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي، انطلاقه ديال سعد الحداد، فرصه ممتازه، تسديده قويه لسعد الحداد، وتدخل ديال انيس مختار. هنا كنتابعوا الفرصه والمحاوله اللي كانت بواسطه لاعب سعد الحداد اللي كان بامكانه يسجل الهدف. لاحظوا التسديده القويه الارضيه للمنتخب الوطني المغربي، ركنيه نفذت بسرعه، هذه فرصه، امكانيه العرضيه، ترفعات الكره، تدخل الدفاع عبد الحميد، تدخل دائما محاوله، مشات كره في الجهه اليسرى، بحث عن امكانيه التسديد، دائما الكره الحلو اخرين اللي دخل خلال هذه الجوله الثانيه، تلعبات الكره راسيه، مشات فوق المرمى، محاوله، نتابع من جديد، لازم تكون هناك حراسه فرديه. رضا العلوي ممتازه في الجهه اليمنى عند اللاعب ادم المختاري، ادم، تمريره، الكره لفائده المنتخب الوطني المغربي، تمريره داخل منطقه الجزاء، فرصه، تدخل، دائما خطوره متواصله، والكره خارج ارضيه الملعب، تضيع ضربه جزاء، كره ترتطم بالعارضه على اللاعب بن حامد كحيلي لاعب فريق بارادو. لاحظوا الفرحه ديال الطاقم التقني المغربي عند ادم مختاري، تدخل الكره في الركنيه لفائده المنتخب الوطني، اذا الركنيه لفائده المنتخب الوطني المغربي، هذه الركنيه الرابعه، لعبت الكره الراسيه، تدخل الدفاع، كره لفائده المنتخب الجزائري المغرب 2025، واللي اكيد المنتخب بالبطوله الافريقيه التي ستنظم بالمغرب. هذه فرصه، مرت جانبا، محاوله خطيره وتسديده قويه ارضيه، مرت جانبا من مرمى الحارس يانيس بن شاوش. قلت بين المنتخبات القويه فتاهلت. المحاوله داخل منطقه جزاء، فرصه، خروج الحارس انيس مختار كان اسرع في الكره الاخيره، وغادي ياخذ اللي حسبنا يعني السقوط ديال الحارس في هذه المباراه حتى الان، فاعتقد انه كان في العديد من يعني لاحظنا بانه حتى اللاعب علي معمر حاول انه يتفادى انيس مختار. حكم كيطلب مواصله اللقاء، تغيب عن البطوله الافريقيه المقبله ان شاء الله بالمغرب، واللي تعتبرت مفاجاه واقصاء غانا
منتخب غانا اللي فاز ب4 ديال الالقاب. لاحظوا تراجع كلي ديال اللاعبين ديال المنتخب الجزائري، يعني منذ تسجيل الهدف المنتخب الجزائري كيحاول انه يدافع باكثر عدد من اللاعبين. سنتابع هذه الكرة الثابتة، خطأ لفائدة المنتخب الوطني المغربي. لعبت الكرة من معاذ الضحاك، فرصة رأسية دائما، محاولة داخل منطقة الجزاء، هذه فرصة إمكانية تسديد، تدخل الدفاع دائما بالحميد أيت بودلال وإبعاد الكرة. كانت فرصة لفائدة المنتخب الوطني المغربي، لعبت بشكل ممتاز من طرف معاذ الضحاك داخل منطقة الجزاء، ولكن التغطية كانت حاضرة وإبعاد الكرة في الوقت اللي كانت المتابعة ديال عبد الحميد أيت بودلال. نتابع، لاحظوا ديال الرأسية، الرأسية ديال محمد ياسر، لاحظوا الخروج كذلك ديال الحارس انيس مختار، ثم عبد الحميد أيت بودلال اللي سدد الكره، ولكن كان هناك كثافه عدديه ديال اللاعبين ديال المنتخب الجزائري اللي بعدوا الكره وبعدوا الخطوره. كانت فرصه ومحاوله لفائده المنتخب ديال اللاعب حمزه كوطون، كيلعب الكره مباشره ولكن سهله. هنا كنتابعوا المحاوله اللي حاول من خلال ادم مختار انه يراوغ في الوقت يصبح مرتد هجومي، قادوا العميد انيس فتاحين اللي مرر للحلو اخريب، هذا الاخير اللي حصل الحظ بان التسديده ديالو كانش يعني بالدقه، بالتالي كتضيع الفرصه والمحاوله على ممتازه. دي فرصه تمريره داخل منطقه الجزاء، ولكن تدخل وابعاد الكره من طرف جبريل الصحراوي. ترجع الكره لفائده المنتخب الجزائري، هدف تعادل لفائدة المنتخب الوطني المغربي، واخيرا ايجاد طريق نحو مرمى الحارس انيس مختار. تمريره اللي كانت من ادم المختاري واللاعب محمد ياسير كي يوضع الكره في الشباك، وهدف التعادل لفائدة المنتخب الوطني المغربي. اذا قلب 4 دقائق على نهايه الوقت الاصلي. المنتخب الوطني المغربي يجد الممر، يجد اكيد الطريق نحو مرمى الحارس انيس مختار. تعبت الكره، تمرير ممتازه داخل منطقه الجزاء، لاحظوا الارتقاء اللي كان ديال سعد الحداد. ترجع الكره من ادم المختاري ومحمد ياسر في المكان المناسب، يضع الكره في شباك الحارس انيس مختار. اذا هدف لمثله عناصر الوطنيه، قلت بانه لو تامل بحظوظها، الثقه اللي اكيد لعبت بها كذلك المباراتين السابقتين امام المنتخب المصري وامام المنتخب التونسي، فاكيد يعني لازم يكون الحل. وفرحه كبيره كما نتابع للطاقم التقني المساعد للمدرب محمد وهبي، وكذلك فرحه ديال محمد ياسر الزبيري لاعب فريق فاميلكاو البرتغالي. اذا هدف لمثله بين المنتخب الجزائري. الحكم كيطلب اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي انه يعطوا الامتار القانونيه في الوقت اللي الحارس يانيس بن شوش كيطلب اللاعبين انه ياخذوا المكان ديالهم. تعبات خطأ، بالفعل خطأ لعلي معمر. كرة لجبريل الصحراوي طويلة من حمزة كوطون، بعد خروج الحارس. الآن أصبح المنتخب الجزائري بعد تسجيل الهدف أصبح هو كيبحث الآن على الحلول ويبحث. تحياتي للجميع، أتمنى